أمريكا أنتم مثيلاتهم أمريكا خلنا دخولوا فرسار هي مهم له نأبي أحمد ذكر خلوا بعلم that's why أبي أحمد مريض أبغى كيرمو أبي أحمد صار في كل كيلو كنا تفكر أتيمو من شيء مثلا من بيت هاي راح قتيلهم مساحة نجاة أسير وهنا يسمح نجاة وين بس تيجي موت تايت مخنيات عين زور ولا بسم الله سبحانه نشوف أبي الفوليسي عين زور قتيلها مساحة نجاة راح معرف كم بيرزق يقولوا من مساحة نجاة دقوا حواتو قلعتو حطو عزمادو ناسوه تشكم شانتا موليو تماريخو تباين تاوينم دا تيم ميتر لمن تاي كتفالاليو يوم وينم تقاميتم يوم وينم وينم او دي زلت مشتل سبحان نجرا زوم طاحيلي تو قينات بنورا ناي اموغو نيتورك زلو ناي مبللا ناي ملس نيتورك يم طاحيلو سم بو يقدشنا هنا سم اي ملكنا ولا ناي ملس نيتورك حديقو كله ولا بزرو نكفا غداي يقرنا سو تاغت حزب تمارالو ناي ملس نيتورك من لا تواهيدي خوينا تاوج نمبر سبحان نجار ما يكون سبحان نجار ما دينه موقف موقف يوم هذا سرية اللي يمدينا له سرية يلان حصل هذه سرية أو شراتني ذل سبحان نجار أو تعيذل فاميلي هذا تايسير خطري لك هم استمر هم في الكار رفع صح يجوا بعد شيء خطري لك بنياتهم وقتهم تموتهم سيجي رأسائي يجب درجة خوفهم تموتوا ولد حشنا هنالك نعنا رأسنا خبولي يمام حارو هنالهم وواردهم نعنا من كاي كمزيل تهزي كي ترتر جرسة تريق لك بتلفزيون رحيدن حتى لك زعل فعنا قاعد يتعاشر من يتعاشر تجرني كشتين لك حتى لك عبيل لك رأيس لك جليس لك وده يتقاتل من يزاله هذه جرى ثلاثة بار جرى ثلاثة مالك تاكل نظركم نحاسة تدخل ودكوا تقتلي زحتوا زي مزمت زانا زحت هذا اللي كنتم زمت سوك أنت مو ودك تقتلي عابي تقتلي ودك قتلي ولا من أي كتاب أمشوا تناسي ترى من قصة ودك صحة تقتلي زين وين نعم حرام بيعكم عبيت نعم من قصة الناس خرج عليهم تقتلوا زي قتلي نعم زين يلا تمسك قتلوا نجري نود شو عنا قاس تقتلي زين بس رجعت سلوا ولا كانوا قهرنا كيف وين يجي بدن أبي أنا يقول تقتلوا مع عادل تمنج هذا قتلنا نرقتلي من مدن أيوة لا بخير تقتلي ود شو عنا قاس تقتلوا هم تاي أو ميز الله أمريكان أو أستراليا ميز ملاله فهم يتقولون الله خسر أما زين يقولوا يجي رسل السبير إشقاء شركة ود شو عنا قاس بقول ثانية يكون remember the mind my work ده هرجي إذا سمعت تحت يا واي ويلهم يوم بحر شو ميرم كوني لهم لا أنا خديه له خلهم لا أنا خديه له يوم ود شحنة دام ويتي نمبر ود شحنة ده لا تقال في السودان جيرم لكوهم دموع مشير وانجلي هم سميت وين لك يبنى أي خلكم يدا تمليش ديجيتال عرب ود شحنة ده تجعني ما خلي غاتا للمرة كم جل صوت ساعة مثلا أنا أتكلم زموتو ما يملك نصر كلهم يتم يوم يموتوا يبكون عنه شو خندي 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 فرات أفضل يصير زي بيشل قلت تزار حرقنا نحن نشوف ممكن نعم طايل قلت تسوي موسى ما ناس موسى نحن نقابل موسى لم تاي موسى لم تاي أبيتات ذكرنا كل يعني خطر نيتو نحن نقابل موسى نعمل لك موسى فرانا أنا شلون إثيوبيا تزعل نور إثيوبيا هو اليوم إثيوبيا تقرن تمام على إثيوبيا جرم بقى أصلهم بعلم برمش أمزر صراحة جاي أصيلهم كافر إذا غني ولا مش ترى الخيل الزراوي يوم زاويو زلوا مع أو ديمقراطية عاد فرامي هذه نزاروي نزلنا
نحن ما نايتسب أدلي منو أدلي غرف كيف تزارب جل بهذا كيف تزارب تقول حدث خونك نجار الله مالك كيف تزارب تقول كذي يقولنا مستر الله مالك يفرحه ما هي توصل شيء يقولوا جلوه نبر زين حنا من قالنا ويد صوم زي ويد من ما يجي يقاتل تكون لا شاء الله نقدر ولا ما يكون حقنا بحرجه زيرو حكم كم زيرو بيجي فرد كلاي ثلاث تجارب حدث خسر مالك من يكون وثلاث تجارب كل تجارب أقبل ما يساتي زارون ونرى لنا بن يسات رولين عمل كلهم الميديا نحن نحن حسب حق فلوس الله يهزو خطر تقول كان أنسك فلوس حضرنا لذي يوم يتزاروا نهزو خطر لقاء هزو خانده نهزو خانده بالقصة أنا أفغانستان هزو يكون كوزارو زلمه بدعات هزبنا وإذا عبا بغانداو ويروانداو يكون كوزارو زلمه بدعا هزبنا نغزارو كوزي أنا زورو زلمه خفي دقنا لنا معطوا آسس بحال الله إذو وجه الذي زنطوا لازم كمية تمفتحي إذا أنت لكم تمفتحيه نقول نقحات بفتر خاوطي كابا مونغو political leadership أمونغو تراسي تزن نسيز أبدا هاي خود كيف يوم تفلت لا يوم زين أفتو تكلم هذا رأيون هذي بزي كتر فخالي يوم دين زين هذي انتهي يقول له هو اللي يتفلت زي هذي يردتني أوي عسري يغني ولا تركي فلون يتعلم ترى زين لو أي كبكة لك أهم زناي مودرن فيزيكس تقول له هل مودرن فيزيكس نحدد ترى فيزيكس تجربه ما تستطيع من نور من ما يكون لايك لازم عاوزين توقع حقوقي شيء مثلا هاي كعامهم اللي على جربة حبهم عمله نحن نزلنا عاوزين بحسب عنها الرسالة انتوا تشوفوا ده لكم حدا فركل كل يوم حدا يوم رفلا اليوم ده انت تبحث نجار ما يوعلني تور كله وفي مصر رفلا اليوم في مصر نعمل كوريو نعمل تعلم أبي تاود ديمقراطية بحال مثلا خضرمين أبي تاود ديمقراطية وبلوكي زبارك وجل سلطة أبغى ما نمبر كذا كذا ركبتني نحن ها يمسلكوا من جلو باين ولا إسرائيل مثلا سلطان كمان نحن ركبتني سلطان مثلنا زين كنوريكم من أنا مالي بشو خطريه بدم بينا خلينا نتكلمكم صبروا جيرنا إحنا حسابنا خلينا نورا مثلا كني جل كجل وقتلوا متي عسى إسرائيل جل وحسن أيه اللي بحيو مرة أنا وزيت تعرف الله تبرع كلنا وزيت الله كل شيء كنا جالس جرنا أمكنا كنا وأنا في opportunity نصرفها نادر حساب كم من أورا كنقرأكم يجي رجعتني هذا أخذ من أورا بمول أخذ كم من جورا كنت بقى مهنياتهم نتأنا مزرعة مثلا عند حد يتبرعنا نحن وين ترميكم حسابنا أخذ من أورا بتريا يمثل كاي نجيزو أبي كتير هم صح ما له سلطان كم يجر كذا ترى كم يجر كسلطان كم تعزون هنا نفل جيه كميديا أخوات الزراعة الليوا تسمع عتيمبر بحسب سعرهم زي سلطان كم جه نفل ترى خفتنا يرو كم تجي أول عليهم كل عنهم إذا إحنا نزارهم جلنا تسمع وتمنى يسأله مشتوا الضرر يساعدهم ظلوا يسوي شيء ظلوا نجيب زي يوجدنا ينعبيد أولي أنك لما قليهم كقنعني رمبرسهم نتموت قوام الله كون ريلات جنرات كمبارم كله فوق هنا حذرت ولده خلي أمين ميز قبل يكون سقوشيو سقونا فتاني هذا قلنا دكتور أهلها إذا أصلا سلك يزولي وما فيها وجانا عاتيو شو قرب بالجزاب وين شلون ضغط كذا
ስለዚህ ብፍላይ ናይ ዓድዋ ዘለኹም ሰሎዳ ናይ ሰሎዳ ዘለኹም ሰሎዳ ናይ ሰሎዳ ዘለኹም አፈኛ حساب كنوارد دي أربع إسكم هذا 10 عامات ولا 3 عامات بمن تأمر كم بين قادس نقرأكم جل بمن تأمر معناتهم عدنا غاز عدوى براريا أفتا توليد الله أو عدي مستر كي زال كسب للي تمدري تخيل نحن أمر مخنا هنور لكم دلنا توا مسلكم يجلو مسلكني يجلو هذا مع السلطان كمن هزن بمن من هذه الثلاث وان تايم كنت عايزين وان تايم حزنا دقاسنا ما لي فاهم يساو كمي اطبينا نحن اطبينا اليوم تمو زين هذا شرط مدبر مالك مثلا كن يزلو من حيث اليوم